نلتقي من جديد أيها الأصدقاء ببرمجة جميلة وهي صناعة عدادة. هذه العدادة عندما نطلب تنفيذها تعطينا رقم من 1 إلى 100 وتتغير هذه الأرقام كل ثانية. لنفترض أننا طلبنا التنفيذ، نلاحظ أن هذه الأرقام تتغير مع إمكانية تسجيل أي شيء في الإكسل. إنها مثل ثواني أو أرقام نطلب أن تزيد كل ثانية. يوجد شرط نحن سجلناه، إذا وصل الرقم إلى 100 يتم إيقاف هذه العدادة. أهمية هذه البرمجة في المسابقات لنفترض، أو بأمور أخرى نحن نراها مناسبة. عندما ينقل ملف من مكان إلى آخر نحسب الفترة الزمنية المبرمجة التي تطلب لهذا النقل ونضع هذه العدادة بنفس الفترة الزمنية. نوهم المستخدم أنه يوجد فترة زمنية يجب أن ينتظر فيها لكي ينتهي عملية نسخ الملفات من مكان إلى آخر. طبعا فكرة نسخ الملفات لم نتطرق إليها حتى الآن، في الدروس القادمة إن شاء الله. نستطيع أن نصنع مجلد وننقل ملفات الإكسل من مكان لآخر مع تغيير اسمها. لنعود إلى فكرة اليوم. رأينا هذه العدادة وصلت إلى 84 85. الآن سوف يتم إيقافها. سوف تتوقف عندما أشرح البرمجة. نحن في البداية تم تعريف المتغير العام. هذا المتغير غير موجود في البرمجة الأولى أو البرمجة الثانية. رأينا أنه تم إيقاف البرمجة. ماذا سجلنا هنا؟ نحن سجلنا ببرمجة الMDR التي طلبنا تنفيذها. يمكن أن نضع زر هنا اسمه زر بدء وزر إيقاف. إنه سوف يتم إيقافه فيما احتمال أنت تطلب إيقافه في لحظة معينة يتم إيقافه. فإذا يوجد تصميم زرار. البرمجة تقول أن المجال أو الخلية B4 التي يتم عملية التغيير فيها تساوي B4 زائد 1. فإذا ما هو موجود في B4 القيمة القديمة تزاد إليها 1. المتغير الذي تم تعريفه في السابق يأخذ سطر برمجي جديد اسمه VBA نقطة داتا add قوس ثانية فاصلة 1 تغيير 1 كل 1 ثانية في التوقيت الزمني. فإذا هذا هو السطر البرمجي المهم الذي تم استخدامه في هذه البرمجة. فيقال لتنفيذ application one time في الفترة الزمنية يرجى إعطاء هذا التنفيذ الذي هو كل ثانية. أين product MDR لهذه البرمجة. فإذا تم ربط أمر أنه يتغير كل ثانية للبرمجة الMDR التي تطلب فقط أن هذه الخلية أن تزيد 1. في هذه الحالة في كل ثانية يتم تنفيذ هذا السطر. في كل ثانية يتم تنفيذ هذا السطر. انتهت البرمجة. السطر الأخير يقول إذا الB4 قيمتها تساوي 100 إنها في كل ثانية تتحسس لهذا الرقم الذي يتغير في B4. إذا أصبحت 100 فإذا اطلب البرمجة اسمها CAN MDR أي Cancel MDR. توجد برمجة أخرى الآن سوف نراها هي عملية إيقاف التوقيتات الزمنية التي تم استخدامها. في هذه البرمجة هي التي تسمح لنا باستخدام الإكسل مع وجود عمل في هذه الخلية. هذا الابليكيشن وان تايم تسمح باستخدام إكسل مع عمل البرمجة.
لنرى الكانسل MDR ماذا تعمل. نفس البرمجة الموجودة هنا application one time enable المتغير ثم اسم MDR التغييرات. الفولس في هذا الطلب يعمل على إيقاف العداد ولو لم تصل إلى 100. ولو لم تصل إلى 100 يتم إيقاف العداد. لنرى الآن يمكن أن لا نحذف 100. ضروري نحذف 100 لكي يكون لها رقم 0. حذفنا 100 ونطلب العمل. العمل الآن تبدأ العدادة، فأنا سوف أقف في هذه الأسطر وأطلب التنفيذ. في هذه الحالة سوف تتوقف العدادة. فإذا الظل الذي يجب أن نصممه في عملية الإيقاف يتم هنا يربط مع هذه البرمجة. الظل الذي يجب أن يصمم في عملية التشغيل يجب أن يربط مع هذه البرنامج سهل وجديد ومفيد. يجب أن نحفظ ونسجل هذه الأسطر التي سوف نستفاد منها في برامجنا لكي تزداد تقنية واحترافية. نلتقي غدا معكم مبرمج جورج جوزيف قصر بفكرة برمجية جديدة خاصة بالإكسل. إلى اللقاء.